أهلا يا رفاق، معكم كارل براون من موقع جيتار ليسنس 365.com. لدينا أغنية رائعة اليوم من فرقة ديفنز ديفتونز. سنتعلم كيفية عزف أغنية ديجيتال باث. حسنا، هذه الأغنية بسيطة جدا في العزف. سيكون من الأفضل حقا إذا كان لديك غيتاران لعزفها. هناك الكثير من ألحان الأكتاف التي تعزف بينما توجد نغمات باور كوردز منخفضة في الخلفية. تجتمع هذه العناصر معا لتخلق صوتا ضخما وفخما في معظم أجزاء الأغنية. لذا أعتقد أنه يجب عليك قدر الإمكان محاولة العثور على شخص آخر ليعزف معك، لكن ربما يمكننا عرض نسخ منها بدون ذلك أيضا، لكنها لن تبدو ضخمة بنفس القدر. الآن قبل أن أبدأ، يرجى الاشتراك في القناة إذا لم تكن قد فعلت ذلك بعد، وتفعيل جرس التنبيهات وكل تلك الأمور الجيدة. كما تعلمون، أنتم تعرفون مقدمة يوتيوب المعتادة، أليس كذلك؟ لكن الشيء الرئيسي الذي أريد الحديث عنه هنا هو إذا كنتم تحبون ما أقدمه على يوتيوب مع كل هذه الآلاف من دروس الأغاني عاما بعد عام. أفضل طريقة لدعم ذلك لأنك لا تجني أي مال من تعليم الأغاني على يوتيوب. أفضل طريقة لدعم القناة، والأشخاص الذين يدعمونني يعرفون ذلك بالفعل، هي الانضمام إلى أكاديمية الغيتار الخاصة بي، وستجدون رابطا في الوصف بالأسفل، وهو رابط خاص بيوتيوب فقط للأشخاص الذين يشاهدونني هنا على يوتيوب. يمنحكم خصما بنسبة 40% على اشتراك سنوي، لذا إنه خصم كبير جدا. لن تجدوا هذا السعر إلا هنا، لن تروا هذا السعر على الموقع الإلكتروني، لذا يمكنكم الضغط على ذلك الرابط. وإذا لم يكن لديكم حساب من قبل، ستحصلون على فترة تجريبية مجانية لمدة 7 أيام على أي حال قبل تفعيل ذلك السعر، ويمكنكم الحصول على وصول كامل إلى الأكاديمية بأكملها. جميع دوراتي من دورات المبتدئين إلى الدورات الأكثر تقدما في التقنية والارتجال وتدريب الأذن والنظرية ونغمات الغيتار. أنا أعقد محادثات حية أسبوعية مع أعضاء الأكاديمية، وستحصلون على اهتمام شخصي مني أيضا، لذا يرجى إلقاء نظرة عليها. حسنا، لنبدأ بالدخول في تفاصيل المقطوعة. نحن نستخدم ضبط دروب سي هنا. كنت أحاول مؤخرا التركيز على فرقة ديفنز وعزف المزيد من أغانيهم. إنه لأمر مؤسف نوعا ما أنه مع تطور ألبوماتهم، أعتقد أن ألبوم وايت بوني كان آخر ألبوم استخدموا فيه الغيتار ذو 6 أوتار بشكل أساسي، ثم انتقل ستيفن إلى غيتارات ب7 أوتار ثم ب8 أوتار، وأنا لدي غيتار ب7 أوتار هنا، لكن أعلم أن معظم الناس لا يملكون ذلك، لذا هذا يحد نوعا ما من الأغاني التي يمكنني تعليمها هناك. لذا أعتقد أن أغنية ديجيتال باث ستكون خيارا جيدا. هذا جيتار ب6 أوتار، لكنه مضبوط على دروب سي، فما معنى ذلك؟ حسنا، أولا تخفض نغمة الجيتار بالكامل بمقدار درجة كاملة. سأضع النغمات في الوصف على أي حال، لذا يمكنك فقط ضبطها باستخدام جهاز الضبط الخاص بك. إذن هذا يعني خفض الجيتار كاملا درجة واحدة مثل الضبط القياسي، ثم تحويله إلى دروب تيونينج، وهو يعني أخذ الوتر المنخفض الذي يصبح ري في تلك النقطة وخفضه درجة كاملة أخرى ليصل إلى دو. إذن لدينا هذه النغمات. لدينا نغمة دو المنخفضة هذه، ثم يتم خفض وتر لا إلى صول ووتر ري إلى دو ووتر صول إلى فا ووتر سي إلى لا، وأخيرا وتر مي العالي إلى ري. حسنا، إذن لنبدأ في ذلك. حسنا، لدينا هذا الجزء الأول. الكثير من هذا يعتمد في الواقع على مراقبتهم وهم يعزفون مباشرة. ستيفن وجين يعزفان معا، وجين يقوم بمعظم الأكتافات وهو أمر لم أتوقعه، وستيفن يقوم بمعظم إيقاعات الباور كورد القوية. إذن لدينا هذا الجزء لنبدأ به. كنت سأبدأ بهذا اللحن، وستسمعه كثيرا طوال الأغنية. هذا الجزء قد يخدع الأذن قليلا لأنني أعتقد أن هناك هذه النغمة هنا، الكثير منها يبدو وكأنه مستمر في الحفاظ على عندما ينتقل إلى ذلك، لكنك تسمع أيضا وترى ري المفتوح يتردد معه. أشعر أن ما يحدث هو أننا نحصل على نغمة ري مفتوحة، وتسمع تلك السلسلة التوافقية الطبيعية فوقها، أو ربما تكون هناك نغمة مفتوحة. شخص يقوم بذلك والآخر يقوم بشيء مختلف، لكنهم دائما يعزفون على الأوتار الثلاثة المفتوحة. إذن سنقوم بذلك. يبدأ الأمر بالخانة السابعة على وتر ري، ثم الخانة الرابعة عبر وتر لا ومي المنخفض. سأسمي هذه الأوتار كما لو كانت مضبوطة ضبطا قياسيا لكي لا نربك بعضنا البعض هنا. إذن لدينا الإصبع السابع على وتر دي، وأعني الرابع على وتر A والرابع على وتر المنخفض. حسنا، الآن بعد أن فعلنا ذلك سنقوم بضربها مرة واحدة ثم سنقوم لذا ستضربها بشكل أساسي بضربة للأعلى ثم الأوتار الثلاثة السفلية المفتوحة أي المنخفض وA ودي، لذا نحن ثم تعود للأسفل مع الكورد، وبعد ذلك تضرب الأوتار الثلاثة المفتوحة مرة واحدة فقط. إذن لدينا هذا كله معا.
ثم تكرر ذلك. الآن من هناك ننتقل إلى هذه المقطوعة الموسيقية الصغيرة للأكتاف، ولدينا وتر إل منخفض، لكننا سنسميه سي منخفض، ولدينا هذا الأكتاف الصغير فوقه. لذا ستسمع كل هذه الريفات مع صوت تشويه ضخم قادم، لكننا سنبدأ من هنا. وتر إل منخفض مفتوح، ثم الفريت التاسع على وتر A، والفريت 11 على وتر G، لذا ستكتم وتر D، ذلك الذي في المنتصف، لكنك تريد لهذا الوتر المنخفض أن يرن تحته. ثم تحرك هذا الأكتاف تماما مثل اللحن، لذا ستحرك كلتا النوتتين مع الحفاظ على شكل الأكتاف بالكامل. يمكنك فعل ذلك بهذه الأصابع إذا أردت، لكنني سأذكر الفريتات التي يجب العزف عليها اعتمادا على مكان إصبع السبابة في كل مرة. تذكر أن هذا الإصبع يصاحبه. إذا نحن عند الفريت التاسع، أي خارج الأكتاف مباشرة. ثم يمكنك تحريكه إلى الفريت 12، ثم صعودا إلى 15، ثم نزولا إلى 14. إذا لدينا هذا. كرر ذلك. ثم نعود إلى الريف الرئيسي. ثم ستضرب هذا. إذا في النهاية لم نقم بتلك الضربة المفتوحة بمفردها، لأنك تستعد للانتقال إلى هذا الكورد القوي الآخر هنا، لذا هم يثبتون الكورد نوعا ما. دعنا نرى ماذا يحدث في المرة الأخيرة من عزف هذا الريف. هنا بالضبط، فقط ثبته. فقط اضرب ذلك الكورد مرة أخرى، ثم انتقل إلى الجزء التالي. إذا هذا الجزء التالي، لأنه يبدو كأنه ما قبل الكورس، يبدو هكذا. ثم يبدأ التشويه distortion هناك من أجل الكورس. إذا ماذا يحدث هناك؟ لدينا الفريت الثاني عبر أوتار إل منخفض و A و D. إذا تضرب ذلك، ثم سنقوم بعمل القليل من لحن صغير هنا، لذا نحن نعزف مرة أخرى. يمكنك استخدام إصبعك البنصري إذا أردت، لكننا في الخانة الرابعة على وتر الري D، نصف درجة حناء ثم تحرير. ثم ارفع إصبعك واعزف على الخانة الثانية التي تضغط عليها بالفعل بالباري على وتر الري D، ثم الخانة الثانية على وتر اللا A، وهي أيضا جزء من الباري. إذا لدينا هذا حتى الآن. ثم تقوم بتكرار ذلك نوعا ما، ولكن عندما نصل إلى تلك النغمة وهي الخانة الثانية على وتر الري D، عندها سنقوم بتشغيل التشويه distortion، ونضرب الأوتار السفلية من الخانة الثانية للثالثة إلى المفتوح، وهذا يأخذنا إلى الكورس. حسناً، تأكد من البدء بتلك النغمات التي تسبق. من هناك تضرب الأوتار المفتوحة، ثم نصعد إلى هنا. هذه في الأساس نسخة مبسطة بالطبع بصوت أكبر بكثير، لكنها نسخة مبسطة من ذلك الريف الرئيسي، حيث كان لدينا ضربة مزدوجة صغيرة في الريف الرئيسي. ولكن هنا الأمر ببساطة هكذا: تعزف ذلك الكورد الموجود في الريف الرئيسي، وهو الخانة الثانية على وتر الري D، ثم الخانة الرابعة على وتر اللا A، ثم وتر المي E، ثم تفتح الأوتار الثلاثة ذهابا وإيابا. وفي المرة الأخيرة اضرب ذلك ثم ثبته واذهب إلى الوتر المفتوح. إذا هو نوعا ما هكذا. هنا ستقوم بتثبيته ثم مرة أخرى مع الأوتار المفتوحة. حسناً، ثم نعود من هناك إلى المقطع verse. الآن نعود للصوت النظيف clean، فيذهب إلى ونعود لذلك التشغيل بالأكتاف الصغير. نعود لهذا،
وهو سيفعل نفس الشيء. سنقوم بنفس ما قبل الكورس Free Chorus. ثم نصل إلى الكورس. الآن هذا الكورس الثاني أطول وله جزئين متميزين حقا يحدثان هنا. لذا دعوني أعزفه أولاً. قد لا يبدو مشابهاً تماماً عندما تسمعه بمفرده، أقصد الأجزاء الإيقاعية بدون تلك الألحان الأكتاف الصغيرة، لكن سيتعين علينا عزفه بهذه الطريقة أولاً، ثم سأتابع ألحان الأكتاف وسأحاول دمجها معاً حتى تتمكن من عزفها كجزء غيتار واحد. إذن يبدو هكذا، مجرد جزء غيتار الإيقاعي الذي أعتقد أن ستيفن يعزفه في الغالب، على الأقل في العروض الحية. إذن يبدو هكذا. يبدأ بنفس ريف الكورس ذلك. ثم في المرة الرابعة ستضرب هذا مرة أخرى، ثم سننتقل إلى كوردي باور كورد في الخانة الثانية عبر الأوتار الثلاثة السفلية، ثم ثبت ذلك، ثم أنزل إلى الوتر المفتوح مجددا، ثم عد للأعلى، عد إلى المفتوح، ثم عد إلى العزف المتكرر، نفس العزف المتكرر الأربعة مع نفس الخاتمة هنا. إذن عزف متكرر بسيط للغاية يحدث في الخلفية. ليست بسيطة جدا، هي أجزاء الأكتاف التي يتم عزفها. إذن الأكتاف يدخل في منتصف المرة الأولى من عزف هذا الكورد، لذا سأبدأ كما سيبدأ جين هنا بهذا الكورد، ثم ينتقل إلى الأكتاف. إذن هذا ما يبدو عليه الأكتاف. لدينا نفس الخاتمة. هذا الأكتاف يأتي في منتصف العزف، فقط ذلك الأكتاف إنه نفس الأوتار التي كنا نستخدمها من قبل. إنه في الخانة الثانية عشرة على وتر A، والرابعة عشرة على وتر G. يأتي ذلك في منتصف عزف الكورس الرئيسي، ثم نذهب عندما ننتقل إلى لدينا هذا اللحن. إذن هو ينزل إلى هنا عند الخانة السابعة، ثم ستقوم بالانزلاق 19 عائدا إلى 9 7 5. إذن الأمر هكذا، ثم كرر ذلك، ثم عد إلى ذلك العزف المتكرر. حسنا، مرة أخرى يبدأ ذلك الأكتاف في الخانة الثانية عشرة، ثم ينزل إلى السابعة، هذا نفس الشيء القديم. حسناً، نعود إلى ذلك العزف النظيف الرئيسي. ثم يقوم بذلك الصوت الضخم الكبير الذي يقوم به ستيفن عادةً. يبدأ من هنا وهناك مؤثر كبير عليه أيضاً، لكنه يضرب الأوتار خلف العظمة. ثم يدخل في ذلك النوع نفسه من عزف الأوكتاف بالعودة إلى التشويه distortion. إذن تماماً كما كنا نتحدث من قبل عن أشياء الكورس هذه، يمكنك الجلوس والقفز إلى الأوكتاف هكذا. أجمع كلا الجزئين معاً.
قد يكون ذلك شيئا يمكنك دمج كل شيء فيه. إذن، الأمر نفسه هنا. عندما تصل إلى هذا، هذا نوع من إنه يخرج من ذلك الجزء النظيف، ذلك الصوت الضخم والمجنون الذي يظهر، وهو في الأساس يتكون من جزئين مرة أخرى، ستيفن وستيفن بينما لدينا تشينو يكمل. حسناً، إذن نصل إلى الكورس الأخير، وهو أطول بكثير وممتد نوعاً ما. يبدأون بجمع كل الأجزاء الموسيقية التي عزفوها خلال الأغنية. لقد جمعوها معاً في كورس واحد كبير. حسناً، إذن دعوني أستعرض كل ذلك وسأعزف المزيج، أي تجميع الأجزاء معاً حتى تعرفوا مكاني هنا. نبدأ بهذا الريف الرئيسي ثم ننتقل عبر كل الريفات الأخرى. إذن يبدو الأمر هكذا. هذا هو الكورس الأخير بالكامل. يبدو الأمر هكذا. حسناً، يبدأ الأمر بنفس الريف الرئيسي. اعزف نفس الشيء ثم انتقل إلى الوتر المنخفض مع تلك الأكتاف التي فعلناها. ريف الأكتاف الأول الذي قمنا به. اعزفها مرتين. إذن، كما تعلمون، ثم نعود إلى الريف الرئيسي. وبعدها يمكنك البدء بسماع تلك الأكتاف الصغيرة تظهر، لكن يمكنك فعل ما تشاء. ثم ننتقل إلى ريف الأكتاف المختلف الذي يعتمد على كورد القوة باور كورد مجددا. إذن سنغطي ذلك. إنه مثل نفس الريف مرة أخرى. بعض. اعزف ذلك. ثم آخر مع الأكتافات. مجرد تجميع كل تلك الأجزاء معاً في كورس واحد كبير. ثم العودة إلى الريف الرئيسي. وهنا توجد نهاية مختلفة نوعاً ما. تسمع الأكتاف تظهر بينما يستمر هذا الريف. ثم هناك لحن صغير. ينتقل إلى تلك الأكتاف هنا. 12 11 ثم وتر إي المنخفض المفتوح، 9 على وتر A، وال11 على وتر D. وهذا ينهي المقطوعة. إنها مقطوعة رائعة. إنهم بارعون جدا في خلق هذه المساحات الصوتية الضخمة وألحان رائعة حقا وما إلى ذلك. إذن، آمل أن تكونوا قد استمتعتم بذلك. أراكم قريبا مجددا لجميع الدروس على 365.com.